حتى شي واحد ما كيعاون تا شي واحد، ربي كيسخر واحد الناس في طريقك، هادوك الناس كدير معاهم واحد التجربة، هاديك التجربة كتنجح، هادوك الناس حطوك فيها ولكن مشاو، كتبقى انت واش في استطاعتك تكمل؟ كتلقى مع ناس اخرين كدير واحد المجهود، انت اللي كدير المجهود، وهذوك الناس غير ربي سخرهم باش يحطوك. donc انت ما مدين حتى شي واحد بالنجاح ديالك، انت ربي سخر هذوك الناس. donc خصك دائما تفكر في راسك وتثق في راسك، وتثق في راسك وتواجه هذوك المطبات، تواجههم باش تقدر تنجح، لان حتى شي واحد ما يعاونك، حتى شي حد ما كيعاونك عليك في الاخر، حتى شي واحد. حتى في الموت كتمشي بوحدك، كتحاسب بوحدك شنو درتي، حيت في الموت في الليل كتقلب في العشاء ديالك كتقلب ضحك وسط العائلة. ما عمري ما فهمتهاش، جيتي لموضوع اخر ما كانش عندي في الحلقة، ما عمري ما فهمتش كيفاش في العزو كيضحكوا وكيفاش كيلبسوا مزيان وكيفاش كيمشيو لابسين جلال زوينين وماكين زوينين. هذا هو، انا ما عمري ما فهمتهاش. راه ما تفهميهاش، راه انت اللي كتمشي بوحدك، وهذيك عبره، لان انت اللي جلستي وكنتي متوازن في عقلك كتقول هذاك السيد علاش قبل ما يموت ما يديروش ليه ديك الحفلة وجلسوا معاه ولا كان مريض وفرحوا معاه وضحكوا معاه، هو مشى راه كيتحاسب، والاخرين جالسين كياكلوا وكيهضروا كيضحكوا على شي حوايج دارهم هما. donc الحياة شنو كتستافد؟ كتستافد بان بوحدك كتعيش كلشي، كتعيش كلشي وكتحاسب. انت الا كنت حياتك زوينة وكدير الخير ومصالح مع راسك راك في الحساب ديالك كتكون مزيان، الا كنتي كدير الشر غادي تتحاسب على الشر ديالك.